Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. دونك اليوم غادي نشوفوا درس مهم بزاف. غيكون داخل في الامتحان اللي مازال يلاه يدير الامتحان. غيكون داخل. كنعتذر بزاف الا تعطلت عندي يعني يلاه كنصايب لكم دابا يعني في البيسي يلاه كنقاد مراجعه شامله يعني الدروس ديال الثامنه كاملين اللي غادي ديروهم في الامتحان هذا اللي غيديروه دابا في السيمانه، ولا اللي على حسب الاستاذ مأجلو مخليه حتى لورا العطله. دونك يلاه كنقاد التمارين بزاف كي ياخذ ليا الوقت. دونك دابا نشوفوا هذا الدرس هذا قواعد، هذا درس ديال القواعد حتى هو يتحسب ويكون داخل في الامتحان الجاي. هذا صايبتو لكم وجدتو نديرو معكم بعدا درس باش ملي تلقاو التمارين تفهموا شنو كيفاش تخدموا نتوما لو باسي كومبوزي. اذا كيف ما كتشوفوا معايا غنقراو اليوم الدرس ديال لو باسي كومبوزي بوغ راكونتي ان في ديفير. باش نحكي واحد لو في ديفير نستعمل انا لو باسي كومبوزي. في ديفير شفناها في الدرس اللي قبل، يعني واحد لانسيدون، يعني كنعاود على واحد الحادث. هذاك الشيء كله الافعال خصهم يكونوا ليا فاش في الباسي كومبوزي. باش نكتب انا في ديفير خصني نصرف الافعال في الباسي كومبوزي. دونك كيف ما العاده شوفوا معايا هاد لا فراز: لو غارسون ا في سي دوفوار. يعني الدري دار التمارين ديالو. هذاك ا في هو لو فيرب، لو فيرب فير. يسولكم استاذ يعني نعطيكم اكزامبل يعني كيما هاد الدرس يقول لك ا كيل طون اي كونجوغي سو فيرب. هذاك لو فيرب ا في في اين زمان هو مكونجوغي، في اين زمان مصرف. دونك او باسي كومبوزي. اذا حنا نشوفوا دابا كيفاش حنا نصايبوا راسنا لو باسي كومبوزي. دونك شوفوا معايا السوبور اللي دايره له اطار بالصفر. كومبيان دو فراز il y a dans le support؟ شحال عندنا من فراز؟ دونك بيان سور عندنا ثلاثه ديال لي فراز، الاولى الثانيه الثالثه. تجبدوا لي بحداكم باش يبان لكم مزيان. السؤال قال لك كيل لا ناتور دي مون سوليني. انا درت لهم اطار هاد الكلمات اللي هما مسطرين عليهم في كل جمله. قالك شنو هي الطبيعه ديالهم؟ عندنا سي برودوي، عندنا سي كونيي، اي طومبي. شنو هما هادو؟ سو سون دي فيرب. يعني اللي قال لكم هادو الاستاذ اللي مسطر عليهم هادو شنو؟ هادو دي فيرب. ا كيل طون سون كونجوغي؟ في اين الزمن هما مصرفين؟ هاد لي فيرب هذا في الجمله الاولى شوفوا شنو عندنا. سي برودوي يعني فاش مصرف باسي او باسي كومبوزي. هذاك لو فيرب يعني لانفينيتيف ديالو سو برودوير. حنا نشوفوا هذا الشيء في لي كيسيون. دابا عا كتمهيد ومن بعد ندخلوا لي كيسيون نشوفوا هاد الاجوبه كاملين. دونك السؤال الاول قالك جو رولي لي فراز سي دوسو. نشوفوا هاد لي فراز اللي هما الفوق اكستري دو في ديفير بريسيدون اللي خديناهم من الفي ديفير اللي فات. بوي جيدونتيفي لانفينيتيف. من بعد كل فيرب نقول لانفينيتيف دي فيرب سوليني اي لور جروب فيربال. كل فيرب مسطر نقول هذا شنو هو لانفينيتيف الاصل ديالو واين جروب فيربال، واش البروميير جروب واش دوزيام جروب، يعني اين جروب كينتمي. نشوفوا الثانيه الثالثه ايتترا. دونك نجاوبوا. دونك الاول انا كتبتو حداه باش يبان هذاك اللي مصطنع لي سي برودوي. هذا لانفينيتيف ديالو هو سو برودوير، واين جروب هذا troisième groupe. هذا فيرب ديال troisième groupe، و سو برودوير هذا فيرب برونومينال. دونك هنايا عندنا و لا troisième هنا دوزيام عندنا سو كونيي، طومبي، سو لوكسي. هادو كلهم كيساليو لينا ب او ار. دونك عندنا سو كونيي فيرب برونومينال هنا كيساليو بروميير جروب. هادو ار يعني بروميير جروب. ثالث لا فراز لا troisième phrase عندنا apporter le verbe porter premier groupe. دابا هنايا la question 2 numéro 2. Je précise comment ces verbes sont construits. يعني كيفاش التركيبه ديال هاد لي فيرب. مثلا الجمله قلت لكم مناش كتكون الجمله، كتكون من سوجي فيرب كومبليمون يعني فعل فاعل مفعول به. دابا انا جمله فيها كنصرف في الماضي، هذا هو الطريقه ديالها. وما غاديش تفهموا كيفاش الطريقه ولا انا كيفاش كتبتها. ان الجمله التركيبه ديالو انها كتكون لي مثلا اي طومبي مثلا. شنو عندنا؟ ولا apporter عندنا لوكسيليير افوار زائد بورتي هو لو بارتيسيب باسي دو فيرب. هنا جانديك لو طون اوكي ils sont conjugués. نقول لو طون فاش هما مصرفين هذا الشيء مصرف لو باسي كومبوزي. دابا غادا نطول عليكم الفيديو واحد شويه ياك. علاش ما غاداش نعطيكم تمارين هكا مباشره؟ ما غاداش نعطيكم الاجوبه مباشره. هاد الدرس هذا فيه جوج ديال التمارين، وانا ما غاديش نخرج، ما غاديش يجيني انني نخرج ونقول لك هاك وانت ما فاهمش. بزاف اللي ما فاهمش الباسي كومبوزي كيفاش هو يصرف باسي كومبوزي. انا لا خرجت لكم نضحك عليكم. هو راه تلقى تخرج، راه كاين اللي كيديرها بوز وكينقل تخرج وما كيشوفش كاع الشرح. ولكن انا كنهضر مع اللي باغي يستافد باش نهار الامتحان تعتق راسك. نهار الامتحان راسك تعرف تصرف. انا لا خرجت لك هاد الجمل هادو، واش في الامتحان الاستاذ غادي يعطيك هاد الجمل هادو نيت؟ يعطيك هاد نفس الافعال. انا غنعطيك قاعده وغنشرح لك الباسي كومبوزي كيفاش انت تصرفوا الفير. واخا ما تكونش كتعرف فرونسي اللي تحطات لك تصرفها
باش في الامتحان ديباني راسك. اما دابا تخرج راه ماشي مهم، تخرج ماشي مهم، دير الخاطر الاستاذ وتخرج، والخاطر لراسك فينا هو ما يكونش عندك خاطر لراسك تسمع وتفهم مزيان الدرس. دونك دابا تركزوا معايا، نعطيكم قاعده كيفاش تصرفوا في الباسي كومبوزي. دونك دابا ديك القاعده اللي في الكتاب عندكم ما كافياش، انا جبت لكم قاعده اخرى نشرحها لكم. علاش؟ باش نحطكم في الصوره. كاينين بعض الافعال في الماضي كيتكونجيغو مع لوكسيليير افوار. مثلا مونجي كنقول جي مونجي. كاينين بعض لي فيرب كيتكونجيغو مع لوكسيليير اتر. شنو هو؟ جو سوي علي، جو سوي زالي. اذا انا باش غادا نعرف في الامتحان ما يعطيني استاذ دابا انا حافظ مثلا لوكسيليير زائد الفيرب. دابا الباسي كومبوزي هو لوكسيليير اتر ولا افوار زائد البارتيسيباسي دو فيرب. شنو هو البارتيسيباسي؟ مونجي او ار كتولي مونجي او اكسون، هذا هو البارتيسيباسي يعني الماضي ديال الفعل. دابا يبقى لكم مشكل انت باش تعرف هذا راه مع اتر ولا مع افوار. هادشي اللي غنديروه دابا، نعطيكم القاعده باش تعرفوا. دونك شوفوا معايا دابا هذيك اللي دايره لها هنا اطار بالحمر، فورماسيون دو باسي كومبوزي. هذه اول حاجه قال لك باش نصايف انا الباسي كومبوزي شنو عندنا؟ اوكسيليير اتر او افوار او بريزون، كندير اما اتر اما افوار في البريزون زائد البارتيسيباسي، هذه هي اللي ديجا حنا شفناها ياك. دونك هنايا دابا اتر اتيليزي اي تيتيليزي افيك. دابا اهم حاجه هي نشوفوا الافعال اللي كتكونجوغا ليا اللي كتصرف ليا مع اتر، حيت هو لاحظت لك الاستاذ راه ما تعرفش واش مع اتر ولا مع افوار. اللي مع اتر هي شويه واللي مع افوار بزاف. دونك حنا نشدوا القاعده ديال اللي مع اتر شويه الافعال ونحفظوهم باش لا تحط في الامتحان من داكشي اللي حافظه اذا راني نصرفوا مع اتر، الا ما تحطش من داكشي اللي حافظه وما شفتوش كاع في هذه القاعده اذا راه مع افوار، حيت مع افوار بحر ولكن مع لي اتر محسوبين. نبداو. ها اولا اللي كيمشيو مع اتر هما لي فيرب. نجيو الاطار شنو مكتوب؟ لي فيرب برونومينو، بمعنى اللي كيتصرف في الماضي. في الماضي مع اتر هما كاع الافعال برونومينو. شنو هي برونومينو؟ هما هادو لي اونتر بارونتيز اللي كيبدا ليا بسو، يعني انت واخا ما تعرفوا شنو كاين بالعربيه ولكن بعدا نعلمك كيفاش تكونجيغي. المهم اهم حاجه ان لا كان فيه سو لوفي، سو لافي، ساريتي، سو بروموني، سانستالي اتسيتيرا. هادو كيمشيو ليا مع لوكسيليير اتر في الماضي، يعني الافعال اللي فيهم سو كلهم كيمشيو مع اتر. ها القاعده الاولى. نشوفوا الثانيه. الثانيه هي هاد الافعال هادو اللي هنا في هاد لا ليست هما اللي كيمشيو ليا مع اتر، هما كيقولوا لهم هادو لي فيرب دو لا بتيت ميزون. شوفوا هاد لي فيرب، قالك لي فيرب دو لا ليست سويفونت اي لور كومبوزي. كومبوزي مثلا عندنا فونير، ريفونير، المهم مركبه. شوفوا اول فيرب عندنا الي في الباسي كومبوزي كنقولوا جو سوي الي، تو الي، يعني كنصرفوا مع لوكسيليير اتر. خصكم تكونوا حافظين اتر و افوار، غادي ما فيهاش نقاش. زائد البارتيسيباسيون دو فيرب، الي كيولي الي او اكسون يعني جو سوي زالي. فونير شوفوا الثاني فونير. دابا فونير ها نتوما حفظتوا هاد لا ليست وعرفتوه راه كيمشي مع اتر، ولكن هكاك ما تعرفوش تصرفوا. علاش؟ دابا انت ملي غتقول جو سوي شنو غدير؟ جو سوي فوني ولا فوني ولا فوني اكسون. اذا جا يبقى لك دابا فونير ما تعرفش البارتيسيباسي ديالو، يعني راه انت قلتي جو سوي مثلا بحال شونتي اللي عندهم او ار سهله، جي شونتي او اكسون من جو تال ايل اللي عندهم او ار صافي البارتيسيباسي هي او اكسون. ولكن اللي عندهم اي ار واللي عنده ار او لي تخوازيام جروب ما عارفينش نتوما الماضي ديالو كيفاش يولي. اذا من بعد غنشوفوا هاد لا ليست وغادي نعطيكم كل لا فيرب البارتيسيباسي ديالو كيفاش كيولي باش انت ملي تكون حافظو ديجا راه مع اتر زائد عارفو في الطابلو ها الماضي ديالو صافي ما كيبقاش عندك مشكل. دونك فونير كنقولوا جو سوي فونو. عندنا اريف بلوتو اريفي شنو كنقولوا؟ تا هادو اللي كيمشيو مع اتر. اريفي وصل، جو سوي اريفي هو عنده او ار غتجيكم ساهله حيت ديروا اريفي او اكسون. بارتير جو سوي بارتي. اي روتورني عنده او ار غتجيكم جو سوي روتورني وهي غاده بحال هكا. المهم نتوما تحفظوا هاد الافعال ومن بعد نعطيكم دابا طابلو شوفوا كيفاش. ما نكمل لكمش هاد القاعده كامله حيت غنكمل نطول الفيديو غنهضر بزاف وكاين اللي كيقول لي كتهضري بزاف. المهم عطيت هادوك كيمشيو مع اتر زائد واحد الحاله الثالثه. شوفوا درنا اولا اللي كيمشيو مع اتر هما هذوك الافعال برونومينون اللي فيهم سو. ثانيا هي هاد لا ليست اللي درت ليها اطار. ثالث حاجه ما كايناش هنا غنكتبها لكم هما لي فيرب ديتا، ولا انا نقولها غير بهكا اورالمون. لي فيرب ديتا هما افعال ديال الحاله، قلبوا عليها. لي فيرب ديتا، لي فيرب ديتا مثلا سومبلي، دوموري، دوفينير، اصبح، ظل، امس، بات. هاد الافعال هادو كيمشيو مع اتر. عندنا واحد 8 هكا 7 اتقلبوا على لي فيرب ديتا. دونك عندنا ثلاثه القواعد اللي كيمشيو ليا مع اتر. لي فيرب برونومينون اللي فيهم سو، هاد لا ليست اللي دايره لها اطار، زائد لي فيرب ديتا افعال ديال الحاله ما هما مع واحد شويه كيمشيو مع اتر.
ما تبقى كله كيمشي مع افواغ. دونك شوفوا معايا دابا هادشي غنعطيكم شي حاجه قبل ما نوصل للدرس. انا طولت عليكم ولكن انا راه ما تنشرحش هاد الدرس بوحدو، بما ان قاعده ما كدينيش نلحق ونخرجها بحال النص اسئله هذه. المهم ما علينا. وشوفوا هنايا عندنا الباسي كومبوزي، التركيبه ديالو انا كنوضح لكم التركيبه ديالو. هنا عندنا لي فيرب ديال بروميي جروب، نعطيكم اكزامبل كيفاش نصرفوا الفيرب. دونك شوفوا معايا دابا بروميي جروب، الافعال ديال بروميي جروب ديال شونتي. هاد القاعده غتمشي على جميع الافعال اللي كتسالي ب او ار. هنايا هذه التركيبه ديالهم، اوكسيليير اتر ولا افوار زائد البارتيسيباسي. اتر ولا افوار على حسب قلنا القاعده. شونتي ماشي من لي فيرب دو برونومينون اللي فيهم سو، ماشي من لي فيرب ديتا، ماشي من داك لا ليست اللي شفنا، اذا غيمشي ليا مع افوار. اذا زائد البارتيسيباسي هو الماضي ديالو، هذا هو لوكسيليير افوار. خصكم تكونوا حافظينه باش تزيدوا عليه الفعل. جي، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont ولا elles ont. غنشوفوا دابا لو بارتيسيباسي. اذا ملي نبغي نصرف غندير جي ها لوكسيليير زائد الفيرب شونتي في البارتيسيباسي كيولي شونتي ان اكسون، وصافي كنبقى غادا بحال هكا. دونك دابا شفنا الطريقه كيفاش نصرفوا الافعال ديال بروميي جروب. غنشوفوا دابا ديال دوزيام جروب. الافعال ديال دوزيام جروب عطيتكم اكزامبل فينير اللي يعني الدوزيام جروب اللي كيساليو ليا بي اي ار. نفس الحاله عندي اوكسيليير افوار وبارتيسيباسي. هي اوكسيليير افوار زائد البارتيسيباسي. الافعال اللي ديال الدوزيام جروب بدون تفكير، ما تفكروش الا شي حالات نادره، كلشي كيتكونجيغا مع افوار. دوزيام جروب كامل اللي فيهم اي ار ودوزيام، حيت راه كاين اي ار تروازيام. اي ار ودوزيام جروب كيمشيو ليا مع افوار. اذا جي وكاع مثلا فينير كتولي فيني، غيوسير غيوسي، يعني هي سهله. دوزيام جروب هو الساهل حيت تحيدوا الاي ار وتخليو اي، تحيدوا الار وتخليو اي، صافي ما تلقاوش شوازير شوازي اي، غيوسير غيوسي اي، ما تلقاوش المشكل في الدوزيام جروب. نشوفوا دابا التروازيام جروب. دونك دابا نشوفوا الافعال ديال التروازيام جروب. تروازيام جروب فيه شويه ديال الحفاظه. علاش؟ دابا من غير انك تعرف الفيرب راه يمشي مع اتر ويمشي مع افوار، صافي داير عرفتي هذه الحاله. دابا كيفاش تصرف الفيرب؟ بحال دابا قلنا فونير هو التروازيام جروب، ما نديروش لو اي فوني، يعني خصك تكون عارف كل فيرب دابا والبارتيسيباسي ديالو. هنايا اما القاعده راه ما كتبدلش، اوكسيليير افوار زائد بارتيسيباسي، ولا عندنا لوكسيليير اتر هذه ما كتبدلش، وانما خصك تعرف البارتيسيباسي ديال كل فيرب حيت هما ايريغوليي. مثلا شوفوا ليكزامبل اللي عطيتكم هنايا. شوفوا هنا كيفاش ولاو. هنا اللي درت لهم اطار، مثلا جي بري، هذا شنو كان؟ هذا كان لو فيرب بروندر، هذا ديال التروازيام جروب. اذا بروندر غيبقى لك انت كيفاش دير الماضي، عرفتيه مع افوار جي، ولكن كيفاش الماضي ديالو. اذا خصك تحفظ بري وصافي، ديك بري تخدم بها من جي حتى الايل، ما كتبدلش. tu as fait هذاك فيرب فير. elle a bu فيرب boire. nous avons vu هذاك ان فيرب voir. vous avez lu le verbe lire. ils ont dit le verbe dire. اذا انا عطيتكم دابا واحد القاعده اخرى، عطيتكم غير ديال التروازيام جروب كيفاش كيولي البارتيسيباسي ديالهم، ما حيت البروميي جروب او ار كتولي او اكسون، وديال الدوزيام جروب اي ار كتولي اي، ولكن ديال التروازيام جروب كاين اللي كيسالي باي، كاين اللي كيسالي كل واحد باش كيسالي في الماضي ديالو ياك. دونك عطيتكم دابا مجموعه ديال لي فيرب. شوفوا معايا الاول دورمير كيولي في البارتيسيباسي ديالو دورمي، وداك الساعات شوف انت في القاعده واش غنقولوا جي دورمي ولا غنقولوا جو سوي دورمي. داك الساعه انت خصك ترجع للقاعده، انا ما غنقولش لكم دابا، ترجعوا للقاعده وتاكد. مونتير مونتي، غير ها هو دابا غير عنده ار او في الاخر وسال ليا باي، ومونتير عنده اي ار وسال باي، يعني ما تقدرش تحكم وتقول على اللي كيساليو باي ار كيعطيوني اي، لا داكشي مخلط. دونك هذا هما الافعال، عطيتكم الماضي ديالهم خصكم تحفظوهم، زائد تراجع القاعده واش يمشي ليا مع اتر ولا مع افوار. هاد لي فيرب هادو هما اللي غادي تعرف تكونجيغي بهم، يعني ما كانوش هما واخا تحفظ شنو راه باسي كومبوزي ساهل اتر افوار راه كلشي يحفظهم، ولكن خصك تعرف لي فيرب. هنا عندنا ابروندر شنو كيولي ابري، اسوار يعني كيجلس، اسي كومبروندر كومبري، ميتر وضع مي، بيرميتر بيرمي يعني اسمح يمكن ليك، بروندر بري. وكاينين بزاف، انا شنو اللي عطيتكم هنايا اللي مالوفين اللي كيتحطوا في الامتحان بزاف، يعني ما كاينش من غير هادو، يعني ما يجيبش شي حاجه اللي عمرها ما تسمعات. ضروري خصكم ديال التروازيام جروب تضبطوهم.
هادشي اللي نقدر نقول لك. اتوندغ اتوندو هنايا عندنا لي فيرب اللي كيساليو، شفنا اللي كيساليو ب اي، هادو اللي كيساليو ب او، يعني بوار بي، كونكلور كونكلوي، يعني كتحفظ اللي كيمثالوا لك ب او، وهادو يعني كتشوف بعد مره واخا عندنا ار او في الاخر كيسالي ب او، وعندنا اي ار وكيسالي ب اي، وعندنا واغ، يعني هادشي ايريغولي، هاد لي فيرب ايريغولي ما فيهمش قاعده بحال بروميي جروب. دونك هادو نخليهم لكم هنا حتى تكتبوهم وتراجعوهم. دونك دابا ندوزو نيشان لي كيسيون. جوغرافيا هي اللي شرحتها لكم من قبل، كنا يعني عطيتكم فيها بزاف المعلومات. هنا جو كومبليت لي فراز سويفونت اون اجوتون لوكسيليير كي كونفيان. هنا عطاونا لي فيرب ديجا مكونجوغين، انا كيف ما كتشوفوا هاد لي فيرب هادو درت لهم اطار، ديجا عطاوهم في الباسي كومبوزي، يعني ديجا مصرفين. هاد التمرين عطاونا نديرو غير لوكسيليير، هنا عطاونا لي فيرب وعطاونا حتى لي برونو بيرسونيل، حتى الضمائر اللي يمشيو معاهم. بقى لنا غير نشوفوا هذاك الفيرب واش غادي تكونجيغا مع اتر ولا مع افوار. دونك نبداو بليكزامبل الاول. هنا كيما كتشوفوا هنا عندنا جو، كريم، تي، فو، اسماء، جو. هنا ديجا عطاونا لي برونو بيرسونيل، عطاونا الفيرب، بقينا الوسط. شنو غادي نديرو الوسط؟ غير الضمائر، يعني بلوتو غادي نديرو غير لوكسيليير، واش يمشي في داك الفيرب واش يمشي مع اتر ولا افوار. دونك نبداو بليكزامبل الاول. دونك هنا عندنا جو وعندنا الفيرب مي، جو مي. دونك غنشوفوا واش غادي نكونجوغيو مع اتر ولا مع افوار. دونك لو فيرب ميتر شنو نقولوا؟ جي مي مون مونطون شو ce matin. et عندنا لو فيرب بارتي غنقولوا جو سوي بارتي. دوزيام فراز كريم عندنا فيني، دونك لوكسي فيني لو فيرب فيني غيمشي لنا مع افوار. كريم يعني ان ضمير كريم fini. J'ai, tu as et là. Tu, pris. On a tu. Le verbe prendre, mal auxiliaire avoir. Tu as pris ton petit déjeuner. Des, vous perdu. Donc, on a le verbe perdre. Vous êtes perdu dans la forêt. يعني كتعود على راسك انت. ونسنا عندنا vous يعني verbe pronominal في se perdre. Asma est allée voir sa grand-mère hier soir. Je suis restée. Donc هنا هما الافعال اللي كيمشيو لنا مع لوكسيليير être واللي كيمشيو مع لوكسيليير avoir. يعني دونك عطيتكم قاعده كامله، تخرج دابا يكون ساهل. رافائيل نادال نيتر. هنا عندنا لو فيرب نيتر، هنا غادي نكونجوغي. انا عطاوني الفيرب ما مصرفش، يعني ندير لوكسيليير وغنصرف الفيرب وغندير الفيرب بارتيسيباسي. دونك هنايا عندنا دونك كي تكونجوغي لينا مع لوكسيليير اتر غنقول جو سوي ني. هو نيتر وغتكون عنده ني او اكسون. يعني هنا داكشي اللي قلت لكم تحفظوا لي فيرب ديال التروازيام جروب، الراديكال ديالهم كيتبدل والتيرمينيزون كتبدل. il commençait à jouer. دونك هنا غنصرفوا كومونسي كيتكونجوغا مع افوار. elle a commencé. troisième son oncle Tony devenir. donc devenir كيتكونجوغا مع لوكسيليير être. دونك شنو غادي نديرو بحال venir. venir البارتيسيباسي هو venu. هنا devenir شنو يولي devenu. son oncle Tony oncle هنا ضمير كنهضروا على son oncle يعني il. دونك غنقولوا elle est devenue. il gagnait. دونك هنا ولات عندنا il est devenu. il gagnait son premier tournoi. دونك هنا لو فيرب gagner عندنا il ضمير كيتكونجوغا مع avoir. دونك il a gagné. il a gagné. donc il a gagné ce premier tournoi à 8 ans. il entrait dans le classement. donc هنا عندنا le verbe il entrait. donc entrer كيتكونجوغا مع l'auxiliaire être. يعني كنقول جو سوي اونطري، انا دخلت، ماشي جي اونطري. الا قلت جي اونطري يعني انا دخلت، حيت هما راه بعض الافعال ما قلت لكمش في الاول انهم راه كيتكونجيغو مع être و avoir بجوج على حسب واش فيه الكومبليمون دوبجي ديريكت. il participait نقولوا a participé. il a participé. دونك هنا عندنا il obtenir لو فيرب obtenir بحال venir غيولي obtenu. دونك il a obtenu اي تكونجوغا مع l'auxiliaire avoir. il a obtenu يعني حصل على 40 فيكتوار. دونك هنايا دابا باش تضبطوا مزيان القاعده خص ترجعوا خصوصا لي فيرب ديال تروازيام جروب حيت هما ايريغوليي. ما تقدروش تطبقوا فيهم قاعده واش غتولي اكسون، خصهم يتحفظوا باش تعرفوا البارتيسيباسي ديالهم.